على كافة المراتب العسكرية التوجه إلى ميادين القتال. واضح سيدي، استلمت بالاتجاه. النصر الجريح. اسمع ولد الذهبية. الانبار اهلنا وناسنا، واحنا جايين ضد تنظيم القاعده، وان شاء الله ندحره وباي مكان بالعراق. احنا ولدكم وجايين على مودكم، احنا مو اعداءكم. احنا هدفنا الارهاب في كل مكان بالعراق، وين يصير الارهاب ندحره. ترضى ما ترضى علي، اسمع ولد الذهبية، اسمع ولد الذهبية. ابد ما ذلوا ابا لان قائدهم اسد، ابد ما ذلوا ابا لان قائدهم اسد. اسد بروار صفاها ورايات النصر علاها، وجنوده هوس وياها، وجنوده هوس وياها، وجنوده هوس وياها. هوس لا يجيس بطلقه، هوس لا يجيس بطلقه، او هوس لا يجيس بطلقه، هوس لا يجيس بطلقه. اسمع ولد الذهبية، وجنوده هوس وياها. القاع تحضر من جدمهم بس يمر طاريهم، خوف حي تخاف منهم لا تقل من يلهم. فن اللي يفك حلقة فنش حتى اللي يلاقيهم، والنصر جابوا وجوهنا يبارك الله بيهم، والنصر جابوا وجوهنا يبارك الله بيهم. وهذا من الغيرة قلبه على الديرة، وهذا من الغيرة واحسن من غيره صفاها، واحسن من غيره صفاها، واحسن من غيره صفاها، واحسن من غيره صفاها. ترضى ما ترضى علي، اسمع ولد الذهبية، اسمع ولد الذهبية. ترضى ما ترضى علي، اسمع ولد الذهبية، اسمع ولد الذهبية. ابد ما ذلوا ابا لان قائدهم اسد، ابد ما ذلوا ابا لان قائدهم اسد. اسد بروار صفاها ورايات النصر علاها، جنوده هوس وياها. هوس لا يجيس بطلقة، هوس لا يجيس بطلقة. النصر الجريح. اسأل اللي قبلك علي واسمع انت اخباري، انا ابن الملح انا وجند عد برواري، انا ما ارحم عدوي واليمس بطاري، واخذ من عند نصيحة ولا تحرقك ناري، واخذ من عند نصيحة ولا تحرقك ناري. حزم تدريني قضيت سنيني، حزم تدريني واللي عاديني من فقره، واللي عاديني من فقره، واللي عاديني من فقره، واللي عاديني من فقره. ترضى ما ترضى علي، اسمع ولد الذهبية، اسمع ولد الذهبية. ترضى ما ترضى علي، اسمع ولد الذهبية، اسمع ولد الذهبية. ابد ما ذلوا ابا لان قائدهم اسد، ابد ما ذلوا ابا لان قائدهم اسد. اسد بروار صفاها ورايات النصر علاها، وجنوده هوس وياها، وجنوده هوس وياها، وجنوده هوس وياها. هوس لا يجيس بطلقه، هوس لا يجيس بطلقه، او هوس لا يجيس بطلقه، هوس لا يجيس بطلقه.